اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه مولها طولي وحشمني، قال لي يا ودي الله الله بضياف ربي طلعها، طلعت ولا كيفاش؟ الهضرة مسقمه. المهم قال لكم هذه وشنو عندها كواعطها تاع la douane وشنو؟ PV تاع la douane عندها. PV تاع la douane عندها. هو قال احنا ما قلناش السبيقه فيها شوية رتوشات بصح نظيفة وراه. ايه هذه تاع المالا بركة. ايه الله يبارك. 96 مازوت neuf simple ولا شنو؟ turbo، neuf turbo. الرويدات W، الرواد راني نشوف فيه شنو؟ DT، ال neuf DT، TT. هو قال احنا ما قلناش. اروح افتح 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 هات ذاكر وريكم واش راه فيها froid، واش راه فيها جناح هذا فيه شوية تاع froid، راه ما يبان لكمش في التليفون. ربي يحفظكم ان شاء الله. اللي يشتي ال matériel هذا راه كان كل واحد وكيفاه، كاين اللي يشتي القديم، كاين اللي ما يشتيش، كاين اللي يخسر فيها خرده وكاين اللي يخسر فيها كروسه ولا كيفاه شيخ. ايه وفيها هذه ال froid، راح نوريكم ال froid يا جماعة. فيها الليل هذا راه ال froid فيه، وهذا الباب راه فيه ال froid، على بالي راكم تشوفوا. افتح افتح، ما يلقاش المفتاح. فيها neuf DT، حوس عليه المفاتيح راه معدل ولا افتح افتح، خلينا من لعب الذر هذا. قالوا اصبر ذاك نطلع الصالو من هيه. الصالو ثاني راح ما راح تقعد فيها مرة تشوفر. افتح افتح افتح، الله يفتح عليك. افتح لي capot راه نشوف الموتور راه نقي ولا قحويجه. تقولوا ليش قشعه راه ماشي. راني في التلفزيون. وهاي المريوله يا ربي جيبها. روح شوف افتح. ايه خيره. ايه numéro ها جديد مش معاود، numéro ها d'origine خاوتي، ماهوش زعما قال PV تاع ال numéro ولا ال numéro تاع la douane. هو قال شكوا فيها، شكوا فيها، شكوا فيها كلش خدامه فيها كاع الا الزقايق، الزقايق كل الدقائق. ايه قال لك شوف البراد عمر وبط. المهم الدقادق زينين، الداخل الضرب الحاجة l'accident ما فيهاش. 96 زين. نشوف ال capot والله يفتح عليك. ثاني نزيد نطل منه. ايوا وهذه plaque police تاعها وقيلا هذه d'origine تاعها تجي كبيرة كيما هاك. الله يبارك. المهم حيه وخلاص. هو قال احنا ما قلناش. ال numéro تاعو نطلعوه في الفيسبوك باذن الله الرحمن الرحيم. مالا ما فيها والو ياك. افتح هات راس هاكاش قط نلقاوه داخل داوتشر. احسب من ايه تراك طولي سيد بالله كتر طولي والو والو داخل قال لك ما كانش. المهم هو راه طولي وانتم دبروا راسكم. سكر الله يفتح عليك، سكر الله يفتح عليك. مازال ما لقيناهاش. على بالك هضرتنا الله يبارك. واش راها ثاني كاش كروسه واحدة اخرى البيع ثاني نيسان هذيك البيع دردوز باشي ايه زينة تيربو خيرات ربي. المهم حيه وخلاص. المهم ال numéro ذاك نجيبو عليه ونعطيه لكم وما تعيطولوش في الليل، راها عزوجو قرداش. يضحك والله خير، راها عزوجو قال لكم قرداش. الله الله ربي ما تعيطولوش في الليل، عيطولو في النهار بصح راه خدام. راه على بالكم كي ما يرفدش عليكم راه طولي، راه تحت كروسه، راه يطرق في كاش حيه. المهم ربي يحفظكم ان شاء الله. عيطولو مين ذاك تعيطولو مش ديما، على بالي تعيطولو عليها، على بالي خاطر نظيفة على حسب ما راني نشوف فيه. ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يشافينا ويرفد علينا ذا البلاء. والسلام عليكم وبارك الله فيكم.